قومي. شو مالك؟ شو مالك؟ طلع علي. شو مالك؟ شو مالك؟ بلشت الأغنية حلوة بس يعني شو مالي؟ طب ليش بس ليش بمسكك انت بتتنفري؟ صباح الخير. خلص. شو بدك طيب؟ خلص روحي نامي، روحي. ما بدي. طيب الساعة 1:15. سلطان، سلطان، انتوا لسه في افلام الهندي بتاعتكم دي؟ وسعوا وسعوا وسعوا، واحد اتخانق. يا سلطان ليش مش ضافين الضوء؟ اقسم بالله الواحد بقى بصوا لحظة لحظة، تعرف بيها عايش في افلام كرتون، مش فاهم، انا مش فاهم حاجة، انا مش فاهم حاجة. سلطان اطلعي فوق انت، روحي نامي خلاص، روحي ارتاحي. شوف البنت عيب. سؤال، انت بتصور ايه فوق؟ ايه اللي عاجبك في السقف؟ محمد شو؟ خدي. ما فاتحين الضوء. وين انت شو؟ لا عزوز عايزك، عزوز عايزك. وات؟ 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 لا خلص. تعال بدي احكي معك، خلص تعال. ايش بدك؟ خلص مش طايق اضحك. ليش مش طايق تضحك؟ ليه؟ هيك خلص بدي انام. انا عن جد بحكي، شو بدك؟ طب ليش شو عملت؟ بدي فوت انام. طب انت ليش قلت مش طايق تضحك؟ خلص هيك، شو اسمه؟ نعسان تعبان. طب تعال بدي اشرب عصير، تعال عصير. وحياة الله انك واحدة مفصومة انت. مش هلا كنت زعلانة يا متخلفة يا مجنونة، مش كنت زعلانة هلا؟ تعال اردحت اياك محمد. طب اردحت شو بدي اروح اشرب عصير؟ طيب بس بدي احكي معك وبعدين روح. شو بدك؟ انت طبيعي؟ لحظة، اذا انا اللي طبيعي؟ انت شو؟ محمد احكي وانت عم تمشي، امشي، بدي اروح اجيب عصير بحكي لك. اي احكي وانت عم تمشي. زلمة واقفة وعم تحكي، طب امشي. ما بعرف احكي وانا عم بمشي. شبيكم شبيكم شبيها طاهرة؟ معك خوفي.